الصحراء مغربية إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وحنا كمغاربة جنود مجندون من وراء صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله وحفظه وأطال لنا في عمره، والله يرحم الحسن الثاني ومحمد الخامس. خوتي المغاربة، أحييكم وإليكم أحلى تحياتي أينما كنتم وارتحلتم، ونبدأ الفيديو ديالنا على بركة الله. قبل ما ننسوا شعارنا الخالد: عاشت المملكة المغربية الشريفة، ولا عاش من خانها، ولا غالب إلا الله، وعاش الملك. وهنا أخوتي غادي نجاوب على بزاف ديال الأسئلة دوك الناس اللي قال لك شنو عطاتك هذه المملكة. المملكة احنا الحمد لله كنبغوها بدون مقابل، احنا الحمد لله وطنيين، والوطنية داخلين لنا في الدم، الوطنية مزروعة علينا في القلب، الوطنية ما كتبع ما كتشرى. انا ماشي مغربي حيت خصني تعطيني البلاد، لا، انا مغربي ابا عن جد، حبا في هذه البلاد. جدودنا تقاتلوا عليها وداروا عليها المستحيل وكافحوا عليها وتلموا في الرمل عليها وبقوا بالجوع عليها باش خلوا لنا الصحراء في المغرب والمغرب في الصحراء. وحنا احفاد جدودنا ما غاديش نخونوهم، وغنبقاو دائما متحدين، وحنا الشعب التحدي، والشعب يمرض ولا يموت، والوطنية ما كتبع ما كتشرع، والوطنية عندنا مزروعة في القلب. وحنا ما غاديش نجيو نضرب المجهود ديال جدودنا الله يرحمهم في الزيرو، لا، غادي نبقاو مغاربة وكنبغيو بلادنا وكنبغيو ملكنا، والملك ديالنا راه رمز ديال هاد البلاد. واش فراسكم ان المملكة المغربية ولات تضرب بها المثل عالميا؟ واش فراسكم ان المملكة المغربية تبارك الله غادي في التقدم والتطور والازدهار؟ واش فراسكم ان المملكة المغربية ديك الصحراء راه تبارك الله غتكون فيها واحد المستقبل، اللهم بارك، مستقبل ظاهر؟ واش فراسكم ان المملكة المغربية احسن بلاد في العالم من ناحية ديال الاستقرار والامن والامان والسلم والسلام؟ واش فراسكم ان المملكة المغربية راه ما كاينش شي بلاد تبارك الله بحالها بالكرم ديالها والخير ديالها والحب ديالها؟ واش فراسكم ان الملك شريف، اللهم بارك، واش فراسكم ان احسن من الملك، احسن ملك في العالم، الملك اللي عطى الدم ديالو للشعب ديالو؟ ودائما كنقول لكم اخوتي، احنا جنود مجندون من وراء صاحب الجلاله محمد السادس، الله يحفظه لنا والله ينصره والله يطول لنا في عمره والله يشافيه، واحب من احب وكاره من كاره. انا مغربي وغنبقى مغربي حتى الموت. وحنا اخوتي راه ماشي تنقولوا هذا الكلام غاكك في كلام فارغ، لا، حنا عندنا حب البلاد في القلب، حب البلاد في الدم، لان جانا ابا عن جد، يعني هذا الشيء، هذا الحب اللي فينا مزروع فينا ابا عن جد. يا صعيب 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 حنا باش نكونوا خائنين لهذا الوطن. ودائما ما تنساوش اخوتي الفرحه ديالنا، الحمد لله كانت فرحه اليوم معائم على المغرب كامل بالمسيره الخضراء. أيها المغاربة الأحرار، ديما ديروا في بالكم، افتخروا بالكون، بكونكم مغاربة. راه المغرب راه هو التي تضرب به المثل في العالم، راه المغرب ولا مغرب العز بين الأمم، ماشي مغرب داك المغرب غادي الحمد لله كنشوفوا خطوة بعد خطوة، كل ما كيرجعش للور، لا، كيزيد القدام، كنشوفوا الخطوة الأمامية دائما عنده خطوة، يعني الحمد لله كنشوفوا بلادنا غادا في الازدهار، وهذا شرف لك أيها المغربي، وافتخر بالوطنية ديالك. وما تنساوش دائما الشعار الخالد ديالنا: الله، الوطن، الملك. جدودنا تقاتلوا وكافحوا وترموا في الرمل وترموا في البرد باش يحروا لنا هاد الصحراء المغربيه، والحمد لله انهم تمكنوا وحروها. الملك الحسن الثاني الله يرحمه ويجدد عليه الرحمات براسو كان تم، يعني كلشي كلشي ملكا وشعبا، ملكا وشعبا تقاتلوا على هاد البلاد وكافحوا على هاد البلاد باش انت تكون مزيان. والحمد لله هادشي اللي كنشوفو، عايشين بخير في السلم والسلام، واكلين شاربين. راه شوف، اما دوك الناس اللي غايقول لك لا فقراء، راه الفقر في العالم، راه ما يمكنش نكونوا كاملين اغنياء، راه ما يمكنش كلشي يكون عنده،
انا شخصيا كنهضر معاك واش انا عندي، انا براسي راه ولد باب الله، ولكن على الوطنيه يا صاحبي راه عندنا في الدم، راه مش راه الوطنيه راه ما عندش ماشي خصنا نبيعوها باش نقولوا حنا وطنيين، لا ماشي خصنا ديك عندنا الفلوس باش نقولوا حنا وطنيين، حنا وطنيين هكاك من عند الله، خلقات فينا لقينا الاباء ديالنا والامهات ديالنا والاجداد ديالنا هكاك وطنيين وتزرعت فينا صاحبي. وانا اخوتي غنقول لكم اليكم احلى تحياتي ايها المغاربه الاحرار، احييكم ودائما الشعار ديالنا الله الوطن الملك، والله يرحم الشهداء ديال الامه الاسلاميه كافه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وديما مغرب. السلام عليكم اخوتي.